الراجل فتح باب الضلفة اللي في الحيطة، لقى جواها نفق، على طول استخبى وبعدين رجع باب الضلفة زي ما كان. طرف النفق التاني كان بيوصل لأوضة العدة. بن حط القاعدة الخشب اللي كان مجهزها تحت العربية ودخل جواها. بالطريقة دي بن قدر يفلت من إنه يبان في المراية الخلفية. ولما العربية وصلت محطة البنزين، بن فك بهدوء غطى الباب وخرج من جواه وراح رايح للعربية الفخمة وكمل الهروب بنجاح. بس ده كان أول خطوة بس في الخطة. في اللحظة دي اللعب كان لسه هيبدأ. المساجين بصوا لبعض في عينيهم وقدروا يعملوا تنسيق من غير كلام. حرس السجن اتطوقوا واتطرحوا على الأرض. واحد فيهم فعل جهاز الإنذار، ولما العمدة شاف اللي حصل على طول قفل كل المخارج عشان يحاول يرجع السيطرة بأسرع وقت، وحضر نفسه كمان للتفاوض مع المساجين. بس ولا واحد فيهم اهتم. المساجين لطخوا كاميرات المراقبة بأزورات، غطوا الإزاز بالأطباق وورق الفويل. عملوا كده عشان يكسبوا وقت لبن، لأنه كان محتاج يوم كامل عشان يفتح الخزنة، وده كان الهدف الحقيقي. الموظفين حطوا كل الفلوس في علب وبعتوها في المجرى اللي بينزل للخزنة تحت الأرض، وبعد ما اللعبة تخلص الفلوس هتتسحب بسيارات مصفحة. هم كانوا مبوظين محطات الإرسال قبلها، فكل ماكينات الكروت باظت وبقوا يقبلوا كاش بس. بعدها بن ورفاقه نزلوا للدور الأول ومروا من مجرى الزبالة لموقع بناء قريب، واتجمعوا مع حلفائهم بنجاح. والخطوة اللي جاية كانت الحصول على الفلوس. بن حط مادة كلور مع جيلاتين في كيس بلاستيك وضاف نقط ملح، وبكده القنبلة البسيطة بقت جاهزة. حطها في وعاء بلاستيك ودخلها في المجرى، وبعدها دخل بسرعة جوه الحيطة. بس استنوا كتير ومفيش أي رد. ولما بقوا مش فاهمين في إيه، بن طلع الوعاء البلاستيك واكتشف إن الكيس كان مربوط جامد زيادة، ففكه ورجع ركب القنبلة تاني ودخلها جوه المجرى مرة كمان.